دول كحة من أفشل العلاجات اللي موجودة في زمننا هذا. في بريطانيا يسمونها الصناعة المليارديرية عديمة الفائدة. أصلا لأعمارهم 6 سنين وأقل ممنوع أن نعطيهم دول كحة لأنه ممكن يضرهم. دول كحة فاشل جدا، ما يؤدي شيء ولا يعالج ولا شيء ولا له أي تأثير كلش. أحسن علاج تاخذه حق الكحة العسل، وكذلك اللي أحسن منه أنك تضيف ماء دافي وليمون حق العسل، يريح الكحة ويريح الأعراض هذه. دول كحة فاشل وبس.